السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى ان شاء الله هاد لا فيديو ديالي تلقاكم بالصحة والسلامة والعافية وباش ما كتمناو يا ربي. كما كتشوفوا هنايا القوام اللي عندي هاد النهار، كما كتشوفوا هنا راه باين وواضح. عندي هنا السميدة وعندي خمارة حمراء وعندي شوية ديال الملحة ومعلقة ديال السنيدة. هاد القوام هذا غني على التعريف ديالاش، يعني ديال الحرشه اللي هي على قد ما سهله. يمكن تقولوا عليا واش هذه جايه تورينا هاد النهار الحرشه، ولا واش جايه تفهم علينا في الحرشه، ولا تبارك الله والصلاه على النبي شعب مغربي يعني ما شاء الله. في الطبخ فنان، ما نحتاجش نتفلسف عليكم، ولكن والله العظيم تكتشفت في هذه الوقيته مؤخرا، اكتشفت على ان الناس في لاج اللي هو كبير، يعني انا براسي دخلني العجب، ما تيعرفوش يديروا حرشه، او ما تطلع لهمش، ماشي ما تطلع لهمش، ما تيعرفوش يديروا حرشه. وبقيت مستغربه تنقول شي حاجه اللي هي بسيطه زعما كيفاش، ولكن سبحان الله، ربي خلق وفرق. الطياب ماشي كلشي معطيلو الطياب، ماشي كلشي عنده البنه في يديه، ماشي كلشي تيعرف كلشي. آه، هذه كتعرف هذه، يعني كاين اللي كيعرف الحلو، كاين اللي كيعرف المالح، كاين اللي كيعرف الدغميره، كاين اللي كيعرف الطياب البلدي، كاين اللي كيعرف الطياب الفاسي. بنادم كما قلتي كل واحد على حسب الاذواق اللي هو كينتمي ليها وديال قبيلته وديال داكشي اللي تربى عليه وديال والله العظيم. المهم ما نزيدش نطول عليكم اكثر من هكا. كما قلت لكم اليوم قوام ساهل وبسيط. كما كتشوفوا عندي هنا غندير معكم حريشه اللي هي بسيطه. شوفوا انا دائما تنهضر وكنوجه فيديوهاتي، كنحاول نوجه رساله فيهم للناس اللي هما بادين، او الناس اللي هما فريمون ما تعرفوش. وبصح يعني تنكون تنهضر مع الناس اللي هما ما تعرفوش، او بادين، او بنيتات مقبلين على الزواج، او بنيتات كيدرسوا ساكنين بوحديتهم وما تعرفوش. وماشي راه كلشي تيعرف، وماشي راه كلشي عنده الكونيكسيون، عنده الويفي، وماشي راه كلشي عنده يعني باش يتبعوا باش يدخلوا. ماشي راه كلشي كيهز التليفون راه تيفهم في التليفون وتيعرف يتبع الناس وتيعرف يشترك ويعرف. يعني انا تنهضر مع الناس البسطاء اللي ما تيفهموش، اللي ما قاريينش، الا طلع لهم لا فيديو ديالي ولا يعني بسيط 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 واضح. يدخلوا يقلبوا على اي حاجه. انا ان شاء الله باذن الله غادي نشارك معكم كلشي. مازال انا غير لحقاش دابا القناه ديالي يلاه باديه فيها، يعني ماشي بزاف كما كتشوفوا. داكشي علاش فان شاء الله باذن الله غير ما بين تزيد يزيدوا لي زابوني ان شاء الله باذن الله، وتزيد تكبر القناه، مازال غنشارك معكم بزاف د الحوايج ان شاء الله اللي غادي يحمقوكم وغادي يعجبوكم بلا شك. وهنا ما نزيدش نطول عليكم. كما كتشوفوا عندي السميده، انا قلت لكم في الاول عندي سنيده وعندي الخميره والسميده وخماره حمراء. وهنا خويت الزيت صافي، وكنبسبس السميده بيديا، يعني مساله بسيطه ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. كنبسبس السميده بيديا داك الزويته. يعني في الاول خلطت النواشف كيف ما شفتوا، خلطت النواشف مع بعضياتهم، من بعد خويت الزويته ورملت السميده ديالي بيديا مزيان، تدخلت داك الزويته في السميده. ها نتوما شوفوا كي تتبان لكم، شفتوها كي ترملت صافي. هنايا زدت عليها الماء، وهانتوما شوفوا القياس ديال الماء اللي انا زدت عليها، شفتوها كيفاش جات، يعني ماشي تجريوها، ماشي تخليوها عاود قاصحه. انا عندي هنا القياس ديال نص كيلو ديال السميده، عفوا ما قلت لكمش في الاول، نص كيلو ديال السميده. عندي هاد المقله هادي كتهز نص كيلو نيشان. كما شفتوا هنايا المقيله ديالي انا كنت سابقا موجدها دهنها بزويته ورشيتها بالسميده. صافي ملي وجدت الحريشه ديالي نتوما شفتوا كي دورتها هكا في الطاسه تاخذت معايا داك الشكل الكروي. من بعد لحتها في المقيله، درستها بيدي ووليت درت عليها شويه ديال السميده اللي انا كنت حطيتها في الطبيصل من قبل. سمحوا لي ما وريتها لكمش، كنت حطيتها في الطبيصل من قبل. من بعد ما بسبستها بيديا بالزويته وبالخماره وكلشي، هزيت واحد الحفينه وحطيتها في الطبيصل. منين قرصت الحرشه ديالي غطيتها بها. انا ما كنديرش السميده ناشفه، كتبقى كتحرتت هذا، كتبقى كتحرتت وكطير. انا كنديرها منها فيها، يعني كتكون بزيتها بخميرتها بكل شيء بها باش كنغطي لها الوجه ديالها صافي. وهذا الشكل النهائي كيف ما شفتوا. انا صورت معكم لي ديتاي كاملين ديال الحريشه، اللي حريشه ديال الدار بلديه، كتاكلوا حويجه ديال الدار، عارفين شنو كتاكلوا.
ها انتم شوفوا الشكل النهائي كيفاش جات. كيحمقني هذا اللون ديالها هكا ملي كتجي هكا ذهبيه. ها انتم شوفوا تبارك الله ما شاء الله. والله القسم غير ديروها جربوها ما غاديش تندموا. وعافاكم ما نحتاج زعما نقول لكم اشتركوا في القناه ديالي باش ان شاء الله يوصلكم كلشي جديد، وتكبر العائله ديالنا ان شاء الله باذن الله، وتكبر القناه ومازال ان شاء الله غيعجبكم الحال معايا بزاف بزاف. وخليوا لي تعليقاتكم، واللي بغات شي حاجه او اللي بغات تستفسر على شي حاجه او اللي بغات تسول على شي حاجه خليوها، انا غادي نقرا تعليقاتكم وغادي نجاوبكم بكل فرح. وشكرا لكم بزاف، ونتمنى على انكم تفاعلوا مع الفيديو، سواء هذا سواء اللي قبل منه سواء اللي جاي ان شاء الله باذن الله، ولا اللي حاشمنا. ونتمنى انني نكون عند حسن الظن ديالكم. وشكرا لكم بزاف، وان شاء الله فيديو اخر جديد. الى اللقاء.